اليوم بتاريخ 10/4/2015 الطيران المروحي ألقى البرميل يحتوي على اسطوانة فيها غاز الكلور. طبعا البرميل لم ينفجر انفجار كبير، خلف جورة صغيرة، ولكن انه طلعت ايوه هون شو اسمه غازات سامي. طبعا كان لون اخضر وهو غاز الكلور. وطبعا هاي هي التربة تلونت بهاللون هاد، وهاي هي الاسطوانة الكلور.